المره دي انا مختلف مع بعض من جمهور الزمالك. الصوره دي منتشره لعيبه بيراميدز ولاعيبه الاهلي ان هم مسافرين في طياره، واللي واخد 3 كراسي واللي واخد كنبه. قد ايه الراحه والسهوله اللي لعيبه الاهلي وبيراميدز بيسافروا بيها وهم مسافرين في اي سفريه. وجايبين لك بقى لعيبه الزمالك وهي قاعده عادي على كراسي في الطياره، والموضوع بالنسبه لهم اللي هو قد ايه لعيبه الزمالك بتعاني في السفر، وقد ايه الارهاق، وقد ايه الكلام ده كله. هو ايه الافوره دي يا جدعان؟ عارفين ان لعيبه الزمالك بتعاني وان لعيبه الزمالك بتستحمل والكلام ده، لكن هو مسافر في طياره عادي يا جدعان، هو مش واخدها جري يعني. حته ان احنا بقى نقعد نخلق للعيبه اعذار، وان بصوا ده انتوا مستحملين، وبصوا ده انتوا ابطال، وبصوا ده انتوا عاملين، انتوا كده بتخلقوا لهم يعني اعذار للفشل. يوم ما هيجي يفشل هيجي يقول لك والله العظيم اديك شايف انا بيتعامل معايا ايه، اديك شايف انا بعاني ازاي، فانا فشلت. ان احنا كده اللي ادينا لهم الاعذار. يا جدعان مش رايحين في باخره عادي، راكبين طياره ومسافرين عادي بكل نزاهه برضه، مش رايحين بالقطر يعني ولا واخدين توك توك يعني. فبعد اذن جمهور الزمالك نخف بقى شويه من نغمه اصل الاعذار واصل بص البتاع. عارفين الامكانيات وعارفين الفرق وشايفين كل ده وبنقوله، بس مش لدرجه في طياره كمان هنرجع نقول ده انتوا ابطال عشان قاعدين على كرسي والتاني واخد كنبه. طول عمر اللعيبه كانت بتسافر في طياره عادي. منتخب مصر كان بيروح ينايم افريقيا كلها في بطوله افريقيا وكانوا بيروحوا بطياره عادي يعني، كل واحد واخد له كرسي. مش كلما زادت الرفاهيه يبقى انت كده ضمنت البطوله. ملهاش علاقه يا جدعان. بلاش بجد نقعد نخلق للعيبه اعذار في اي حاجه، عشان يوم ما اللعيبه دي ساعتها هتعمل حاجه هتيجي تقول لك اصل الحجج وبص ده انتوا عارفين ده انتوا شايفين. فلا يعني مش اي حاجه كده. لو الموضوع متاخد على سبيل الهزار فاللعيبه ممكن تفهم الكلام دوت ان دي حجه، فمش كل حاجه يتهزر فيها، ومش كل حاجه نقعد نقول نفخم في اللعيبه ونطلعهم ابطال عارفين ان هم شايلين مسؤوليه كبيره وما عندهمش الرفاهيه اللي موجوده في الاهلي وبيراميدز. بس في الاول وفي الاخر برضو انت بتلعب في الزمالك يعني، فانت برضو بتاخد فلوس وبرضو الدنيا معاك يعني مش قحط يعني. بعد اذنكم نهدى شويه بقى من نغمه الصعبانيات دي.